أنا لو عندي أعطي حنان أعطي، لكن حنان عندك أنت وعند اللوم غير عن حناني أنا. أعطيك تبى بيت تبى كذا تبى مرتب تبى علاج وكل شيء بعطيك، لكن هذا ما أقدر عليه. من فضلك أنا أشحت منك تعطيني حنان حق ابنك. أنا هذا اللي أطلبه من هذا الرجل، أقول له أنا أطلب منك طلب هذا الحنان اللي حق الأولاد، وأحلف له ألف يمين والله لو عندي أعطيته، وحتى أنا بعطي، لكن الوالد ما بياخذ قدر ما ياخذ من الأم والأب.